ازيكم عاملين ايه؟ لو اول مره تشوفوني انا اسمي عزه ودي قناتي، ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب. النهارده بقى هعمل معاكم الدونتس بطريقه هشه جدا جدا وناجحه من اول مره، مش شاربه زيت نهائيا. اول حاجه معايا كوبايتين وربع من الدقيق منخولين، وكمان معايا معلقه كبيره من الخميره الفوريه، ومعايا معلقتين من السكر ورشه من الملح. هقلب كل المكونات الجافه كويس جدا، وبعد كده هنزل بقى بضايه بدرجه حراره الغرفه، ومعايا نص كوبايه من الحليب الدافي، وربع كوباية من الزبدة بدرجة حرارة الغرفة. هدمج كل المكونات دي كويس جدا وهعجنهم كويس جدا. عايزة اقول لكم هنا ان العجينة بتاعتي مش هتحتاج دقيق زيادة ولا هتحتاج لبن ولا اي حاجة. اهم حاجة بس لنجاح الدونتس وان هو ما يشربش معاكي زيت، وان العجينة تطلع معاكي هشة جدا، ان انت اعجني لمدة 10 دقايق متواصل زي ما انتم شايفين كده. والعجينة في النهاية بتكون بتلزق في ايدك حاجة بسيطة جدا. دلوقتي خلاص انا عجنت العجينه بتاعتي ودفيت الفرن ودخلتها قعدت ساعه لحد ما خمرت. دلوقتي بقى رشيت رشه من الدقيق وهفرد العجينه بتاعتي، وبعد كده بقى هبدا اقطع الدونتس بتاعي. عايزه اقول لكم ان عجينه الدونتس ما بتبقاش رفيعه قوي، بتبقى متوسطه. مسكت هنا القطاعه بتاعت الدونتس حطيتها الاول في الدقيق وبعد كده هقطع بيها. طب افرض ما عندكوش القطاعه، بتستخدمي كوبايه كبيره وتجيبي غطا ازازه الصغير ده وتعملي بيه البابلز اللي في النص بتاعت الدونتس دي عشان تبقى مفتوحه من النص. قطعت كل الدونتس عندي، عملت معايا 8 قطع. حطيتها على ورق زبده وهسيبها تخمر ربع ساعه في فرن متسخن لمده ربع ساعه. تمام. ليه بقى حطيتها على ورق زبده؟ عشان لو شلناها بايدينا عشان نقليها نحطها في الزيت هتطلع كل الهواء اللي فيها وهتبوظ. هنا عندي بقى زيت غزير هسيبه يتسخن، يعني يكون بنسبة 70%. حضرت هنا بقى معلقتين من السكر ومعلقة من القرفة عشان البابلز الصغيرة بتاعت الدونتس دي لازم تنزل على طول، يعني من الزيت تتحط على السكر والقرفة، بيكون طعمها مش قادرة اقول لكم خرافة. دلوقتي هنا الدونتس بتاعي بعد ما خمر الخمرة التانية، يبقى كده الدونتس بيخمر مرتين، مرة وهو بيتعجن ومرة تانية لما بيتقطع. ما بتنزلهوش على زيت سخن قوي لان كده هو هيتحمر من بره ومش هيستوي من جوه. الزيت بنسبة يعني نقول مثلا من 70 ل 80% الزيت سخن. شايفين اول ما الدونتس بتاعي نزل ما عملش اللي هو عارف تش كده، لا هو كان لسه بارد. اول ما الدونتس بتاعي بقى احمر من تحت، ورق الزبده بيتشال بمنتهى السهوله. ورق الزبده هنا مهم جدا جدا عشان لو شلناها بايدينا زي ما قلت لكم الهواء بتاعها كله هيطلع. تمام كده، يا رب تكون الامور كلها واضحه قدامكم. ودلوقتي بقى بعد ما خلصت الدونتس بتاعي هنزل بالبابلز الصغيره، هفضل اقلبها كده لانها بتحمر على طول. وكمان الدونتس وانتوا حاطينه في الزيت تفضلوا تجيبوا زيت على وش الدونتس كده عشان كله يبقى مرتفع مع بعض. قلبت البابلز بتاعتي وحطيتها في السكر والقرفه على طول، طعمها مش قادره اقول لكم حلوه جدا. هنا حضرت نص بار من الشوكولاته اللي بالحليب، والشوكولاته الوايت شوكليت. يا دوب حطيتها بس في الميكروويف، قطعتها قطع صغيره وحطيت عليها معلقتين من الحليب ودخلتها الميكروويف 30 ثانيه، خرجتها قلبتها ودخلتها 30 ثانيه تاني. بس كده بقت جاهزه عندي، وحطيت الدونتس كله في الشوكولاته. عايزه اقول لكم محدش رضي ان انا اعملها بالوايت شوكليت فعملتها كلها بالشوكولاته بالحليب. وازينها بقى، زيني بالاشكال اللي انت حباها، حابه تاكليها بالشوكولاته بس مفيش اي مشكله. انا هنا بقى زينتها بالشوكولاته الفورماسيه، وكمان عندي شوكليت شيبس وكاجو. تقدروا بقى تزينوها باي حاجه او تقدروا تاكلوها كده. بجد لو عندكم اطفال هيحبوا الطريقه دي جدا، وانتوا كمان هتحبوا الطريقه دي جدا لانها مش شاربه زيت نهائيا. شايفين ما شاء الله الدونتس هش ومرتفع جدا جدا. بس اهم حاجه وانتوا بتعملوها لازم تتبعوا الخطوات، يعني لازم العجينه بتاعتك تتعجن كويس جدا، لازم تكون مخدومه جدا في العجن، لازم تسيبيها ترتاح مرتين. مره اول ما تعجنيها، والمره التانية بعد ما تتقطع. لما نيجي نخمرها المره التانية ما نكون مقطعينها لازم تكون محطوطه على ورق زبده عشان ايدك ما تخرجش كل الهواء اللي فيها. وبس كده. اهم حاجه كمان الزيت بتاعك ما يبقاش سخن قوي عشان ما تحمرش بس من بره وتبقى من جوه نيه. وهتاكلوا احلى دونتس بجد، مش شاربه زيت، هشه وجميله جدا. البابلز بقى اللي بالسكر والقرفه دي مش قادره اقول لكم حكايه. ان شاء الله باذن الله الفيديو بتاعي النهارده يكون سهل وخفيف جدا جدا على قلبكم باذن الله، وهستنى رايكم في الكومنتات، وان شاء الله هتنجح معاكم من اول مره. وزي ما قلت لكم لو انتوا لسه بتسمعوني لاخر الفيديو، كل حاجه هنعملها مع بعض سهله وسريعه. اشوفكم في فيديو جديد.